عقبال الوزاره يا عصمت هاني. عقبال عندكم ان شاء الله. ادوك وزاره التموين يا ابو خليل. يلا يا وديعه. طيب انا فرحانه قوي كاننا اللي اترقيت، او النبي كاننا اللي اترقيت. هتعمل ايه يا حسين؟ الله يكون في عونك يا جوز المدير العام. انا مراتي درجه ثالثه ومش قادر عليها. تاكد اني في منتهى السعاده يا ابراهيم. يا سلام، واحنا ديك اليوم لما نشوف الست مديره ووزيره حكمانه من انصار المراه السمينه من غير مفتح. انا فرحانه قوي كاننا اللي اترقيت. ايوه النبي كاننا اللي اترقيت. انا فرحانه قوي. تصبح على خير. وانت من اهلك. طب يلا قدامي بقى وبلاش اخي. انا فرحانه قوي كاننا اللي اترقيت. ايوه النبي كاننا اللي اترقيت. حلو الاكل، يا ترى عجبني؟ دول كان ناقص ياكلوني. طب انت يا روح قلبي، طبيخك حد يقدر يقاومه؟ وريني تاني. فعلا مفيش اي تغيير. مدير عام درجه ثالثه، درجه ثانيه، درجه اولى، كل واحد. لا قطعا اجمل من الاستاذ ابو العينين واطعم من الاستاذ عبد الدايم. هما مين دول؟ مديرين العموم اللي كنت بشتغل وياه. يعني باختصار اقدر اقول ان مراتي اجمل مدير عام. يا سلام، من بكره هبتدي المسؤوليه الحقيقيه. هتعملي ايه يعني؟ هعمل ايه؟ ده انت ما عندكش فكره هعمل ايه. ده انا هسوي الهوايل. اولا هقضي على حاجه اسمها روتين، ثانيا هخلي كل الموظفين. قولي ان شاء الله بس من غير مقاطعه. طبعا ان شاء الله. انما ما قلتليش
رأيك انت ايه بصحيح؟ انت اللي بقيتي مدير عام مش انا. في صحة حبيبي المدير العام. في صحتك يا حبيبي. حسين، ايه يا روحي؟ انت صحيح سعيد؟ طبعا. يعني مش متضايق؟ اكمن انا لسه درجة تالتة وانت ترقيتي مدير عام. اخصى عليك يا عصمت. شيلي الحكاية دي من مخك خالص يا روحي. يعني لو كان بالك طويل حبتين مش كان زمانك دلوقتي بقيت مثلا درجة أولى، إنما مدير عام لا. احنا صحيح دفعة واحدة، إنما الحريم دايما حظهم أحسن. ما تقولش حريم، المرأة في الشرق خلاص خدت حقوقها. أمال عايزين إيه بقى؟ عايزين نوريكم ان احنا نصلح للمراكز القيادية ولازم نثبت الحق ده. وماله يا أختي ثبتوه. أنا والحمد لله الرجالة اللي قبلي وفروا عليا الحكاية دي وريحوني. ولا لو كنت ذاكرت معايا بعد البكالوريوس مش كان زمانك دلوقتي خدت الماجستير زيي وتقدمت عن كده بكتير. أنا كده عال قوي وما عنديش استعداد للمذاكرة أبدا. انما عندك استعداد للمشاغبة في الشغل. اتخلقت كده يا عصمت. ما أحبش المرياسة وما طقش أشوف وش المدير بتاعي. يا سلام على نشوفية دماغك يا اخي. امال لو عملوك مدير عام كنت عملت ايه؟ أعوذ بالله. على كل حال ساعتها هبقى كركوب ومش هطيق تبص في وشي. يعني انا كركوبة؟ يا خبر. حلاوة المدير العام. صلحت ياسمينة ولا اطلب تاكسي؟ هلا ياسمينة. ياسمينة زي البومب قد عربية في مصر. يبقى ما اتصلحتش. طب انزل اوام. انت عارف ان انا لازم اقابل وكيل الوزارة الاول علشان اعرف اذا كنت حاصل في المصلحة اللي انا فيها ولا هروح حتة ثانية. انا بتمنى من ربنا اني افضل في المصلحة اللي انا فيها. معاك حق. اللي تعرفيه احسن من اللي ما تعرفوش. يبقى كلميني في المصلحة بعد ما تقابلي وكيل الوزارة علشان تطمنيني على الاخبار. حاضر. سمعت يا عبد الوكيل؟ سمعت يا استاذ عبداوي؟ في ايه يا استاذ ابو خير؟ جابوا لنا مدير جديد يا سيدي. اي والله الاشاره وصلت والتنفيذ فورا. احنا ناقصين، ما احنا كده كويسين. والاستاذ عبد القوي هو الخير والبركه والله. طب والنبي كان حقهم رقوا سعادتك مدير. روح هات فنجان قهوه مظبوط ولا هاتوا ساده حتى. حاضر. واسمه ايه بقى المدير الجديد؟ اسمه عصمت فهمي. عصمت فهمي؟ ايوه. مين ده؟ ما سمعناش عليه ابدا. ولا سمعنا مدير راح مدير جه واحنا زي ما احنا. حضرة الوكيل ما تاخد تمضي طلب الاجازه ده قبل ما يجي المدير الجديد ويرفض. احنا في ايه ولا في ايه يا استمال؟ صباح الخير. يا صباح الخير يا استاذ حسين. ما تيجي يا حسين تشوف حكايه المدير الجديد ده. هشوف ايه؟ يشرف يانس. اهلا وسهلا. يا ترى المدير الجديد لسه شباب ولا راجل عجوز؟ وماله بقى العجوز يا ست عايده؟ الخير والبركة يا سيادة الوكيل. استاذ ابو الخير ايوه.
ما تروح تشوف لنا حكايه المدير الجديد ده ايه؟ وتعمل لنا عليه كده شويه تحريات شرلوكيه هلموزيه على رايك. طب يلا يا ابو الخير ما تضيعش وقت، على الاقل نعرف راسنا من رجلينا. حاضر حاضر يا حضره الوكيل. سلام عليكم. سلام عليكم. وعليكم السلام. من فضلك مكتب المدير فين؟ عندك تاني دور. اتفضلي يا فندم. اهلا وسهلا. شرفت. على اذنك. كلمتين انجليزي هكتبهم بسرعه. خلي عندك ذوق، مش اللي بتكلم على الهانم. الله، ما هو مفيش بقى اخوي غير هانم. لا مؤاخذة يا فندم. اتفضلي. كنت عايزه اقول لا والله لازم تستريح الاول يا خبر. لا معلش لا يا فندم لازم تستريح الاول. اتفضلي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اهلا. طبعا. ممكن اسال سؤال؟ اتفضلي. حضرتك سكرتير المدير مش كده؟ بالظبط يا فندم، انا والمدير وكل الموظفين تحت امرك. تعرفي يا نوال، البني ادم ما يملاش عينه للتراب، عينه فارغه. اللي فارغه بعقل. بس يا جماعه خلينا نشوف انا عايز ايه. الله يا مؤاخذة يا فندم، تحت امرك. سيادتك كنت عايزه المدير مش كده؟ انا تحت امرك. انا سكرتيره الخاص ومدير مكتبه، يعني تقدري تعتبريني زيه تمام. قصدك المدير اللي اتنقل؟ لا وجديد كمان يا فندم. البني ادم ده حقه الحرق لانه طفس واناني. ما عندوش دم. هو انا معاك بقى. الله. عن اذنك. وفين يا فندم؟ لسه ما قدمتش اي خدمه. اظن دي اوضه المدير مش كده؟ ايوه يا فندم، بس هو مش موجود دلوقتي. لما ادخل جوه هيبقى موجود. يا فندم. انا عصمت فهمي المدير الجديد. اهلا وسهلا. المدير الجديد. واحدة ست؟ المدير واحدة ست؟ اهو ده اللي كان ناقص. ست؟ المدير بتاعنا واحده ست؟ المدير العام واحده ست. فيها ايه؟ طول عمرك تناكف مع المديرين الرجاله، وليه هتعمل ايه معايا دي بقى يا ربي بعد العمر ده كله اخد الاوامر من واحدة ست؟ وازاي بقى يبقى الرجال قوامون على النساء اذا كان اللي بيدي الاوامر واحد نساء؟ اخر زمن يا ابو المجد، اخر زمن. انا افهم ان الست تشتغل دكتوره او محاميه او مهندسه زيي، انما مديره دي يبقى دمها تقيل قوي. يعني انا لو دخلت بقى على سياده المديره دي عشان امضي منها مشروع اقول لها ايه؟ عوام. لا يبقى الواحد وهو داخل يتنحنح يقول يا ساتر. لا وافرضوا انها حامل ولا بترضع يبقى ايه العمل؟ في الحاله دي سياده الوكيل يبقى هو المدير بالنيابه، وفي الحاله دي يمضي لي الاجازه. بس ازاي جابوا لنا مدير عام ينقض الوضوء؟ بقى ده كلام يا ربي. يبقى في الشغل مدير عام واحدة ست، وفي البيت مدير عام واحدة ست. في البيت كمان؟ امال يعني حماتي تطلع ايه؟ انا بقول نقوم نصلي ركعتين لله يرفع مقته وغضبه عنا. يا ترى المديره الجديده لسه شباب ولا عجوزه؟ عجوزة ايه يا ست عايده؟ دي زي اللوز المقشر، والله لو تشوفها سياده الوكيل ما تديها اكتر من 27 سنه. ادفع يا سيدي، جبت لكم كل المعلومات المطلوبه. المعلومات المطلوبه؟ المعلومات المطلوبه وصلت والحمد لله. سيبه يا سليمان، سيبه يمكن ينورنا. ايه ده الوزن دي؟ انت بتلعب. يلا يا شيخ ادفع يا سيدي. المدير الجديد عصمت فهمي، بكالوريوس هندسه قسم عماره جامعه القاهره، يبلغ من العمر 55 عاما. يبلغ. طول بالك يا سياده الوكيل. قول يا ابو الخير افندي هو المسؤول. دش. صعيدي من ادفو، ارمل وله ولد وبنتان، سكري حلاوته، يلعب القمار على خفيف، لا غبار على ذمته، سريع الغضب، شراني. يا سيادة الوكيل، الست المديرة طالب حضرتك. ست؟ ايوه يا سيدي. يخص. طب وايه يعني؟ نصلح التقرير، بدل ارمل ارمله، سكري سكري، سريع الغضب غضيبة السرع. ايه ده يعني؟ دي حكايه دي يعني، دي حكايه دي. طب لو دخلت له مش هسلم عليها؟ واجب برضه سياده الوكيل. ولو سلمت عليها هيتنقض وضوي. وادي يا حنفي. نعم يا سياده الوكيل. هات القفاب وحصلني على مكتب المديرة، استناني على الباب، اول ما اخرج اتوضى على طول. وتتوضى ليه؟ ابو حنيفه قال ان اللي يسلم على الستات ما يتنقضش وضوءه. احمد بن حنبل قال يتنقض. ايوه
ضروري هبقى افوت عليكم في وقت تاني، لان النهارده ما قدرتش، لسه جايه من عند وكيل الوزاره. لا مفيش لزوم لحفله ولا حاجه، انا يكفيني شعوركم الجميل. الله يبارك فيكم. حاضر، متشكره، مع السلامه. الاستاذ عبد القوي. ايوه يا فندم. اهلا وسهلا. حضرتك وكيل المصلحه مش كده؟ ايوه يا فندم. انا يهمني جدا ان التعاون اللي بيننا يكون تعاون تام. ان شاء الله يا فندم، ان شاء الله ان شاء الله. ودلوقتي عايزه اقابل رؤساء الاقسام علشان اتعرف عليهم. حاضر يا فندم، حاضر. في خير يا استاذ عبد خير؟ هيجي منين خير؟ ما دماغك وضوء يا اخويا خلاص. حنفي. ادخل. سيد الوكيل ورؤساء الاقسام. يتفضل. اتفضلوا. ابو الخير حسنين مدير شؤون العاملين. اهلا وسهلا. عبد العال خميس مدير المحفوظات. تشرفت. سمير الفيومي مدير الابحاث. اهلا وسهلا. الله، ما تقدم يا استاذ حسين. حسين عمر مدير المشروعات. تشرفنا يا استاذ حسين. انا سعيده جدا اللي اتعرفت عليكم، وان شاء الله نتعاون مع بعض علشان نقدم اعمال كبيره ونطلع بنتائج مشرفه. والله يا سياده المديره انا متفائل جدا بتعيين حضرتك في المصلحه عندنا هنا. انا لسه من شويه صغيره كنت بتكلم مع الزملاء عن صفاتك العظيمه، مش كده يا حسين؟ اهو والله صفاتك العظيمه. تسمحي لي حضرتك اقول كلمه بسيطه في المناسبه السعيده دي؟ صعيدي منيتفو. لا مش دي. يا سيادة المدير العام، هلت الأنوار وأشرقت الأفق. كفايه، انا شايفه مفيش لزوم للخطب، احنا ما عندناش وقت نضيعه في الكلام. عندك حق. شايف الحكم؟ يا ما قلنا خطب كتير ويا ما سمعنا خطب كتير. أي والله يا ما سمعنا. المهم انا عايزاكم تشعروا ان احنا كلنا اسره واحده، مفيش فرق بين واحد والتاني الا بعمله. يا سلام، هي دي الروح اللي كانت ناقصانا. نعم أي والله يا فندم كان عندنا مدير ما كان بيقدر جهود العاملين ابدا. مفيش داعي نتكلم عن اللي فات، وارجوكم كل واحد يقدم لي تقرير عن مدى نشاط القسم بتاعه. التقارير دي توصلني بكره. شكرينا. استاذ حسين، دقيقه واحده من فضلك، عايز اخد فكره عن المشاريع الجديده. ليه ما قلتليش؟ انا نفسي ما عرفتش الا من ساعه واحده. حسين انا هتجنن، هطير من الفرحه، الدنيا مش طايقاني. تصور انا وانت في مصلحه واحده. طب ركزي شويه، احنا دلوقتي في مكتب المدير العام وانا مرؤوس لسيادتك. تعالى اقعد فين؟ اقعد هنا. ايه ده يا سجن وحياتي عندك يا حسين. قعدنا. ايوه، اوعى تتحرك، خليك كده. الله، لايق عليك المكتب بشكل. انا مكتبي هناك مش هنا. يا شيخ سيبك من الفلسفه بتاعتك دي. انت عارف انا فرحانه ليه؟ علشان جه الوقت اللي نكافح فيه مع بعض، مش كزوجين بس، لا وفي العمل كمان، ونخلي المصلحه دي اعظم مصلحه في البلد. انا هنا رئيس قسم المشروعات مش جوز المديره. لكن انت فعلا جوز المديره، جوزي امام الله وامام القانون. ارجوكي ما حدش يعرف الحكايه دي لغايه ما نتفاهم فيها مع بعض. ليه بس؟ ليه يا استاذ حسين؟ ايوه يا فندم، اصل في اسباب كتيره قوي هبقى اقولها لك في التقرير. ايوه، انا يهمني اشوف التقرير ده بسرعه. اتفضل. يلزم اي خدمه يا فندم؟ لا متشكره. قولي يعني اذا كنت عايز. انت مش في جرس في مكتبك؟ ايوه يا فندم. لما عاوزك هبقى اضرب لك الجرس. ايوه بس انا كان قصدي ما رحبتش بحضرتك. انت رحبت بره اكتر من اللازم. اتفضل. امرك يا فندم.
دي مش حاجه تغيظ. ملقوش غيرك انت يا عين مدير عام عليا انا. انا مش عارفه انت بتعقد المساله ليه. انا اللي عقدتها. امال يعني انا اللي عقدتها. شوفي يا عصمت حبيبتي، انا مش بتكلم عن نفسي، الموظفين صحيح احنا بنقول اننا متقدمين، انما الواقع ان الست ست والراجل راجل. اخفى عليك انت حسين تقول كده؟ انا رايي ما اتغيرش، لكن الموقف هو اللي اتغير. ما انت طول عمرك بتشتغل، حسيت يوم ان انا متضايق؟ لا. انما مديره للمصلحه اللي انا بشتغل فيها، ما هو ما انتش عارف الموظفين بيقولوا ايه. بيقولوا ايه؟ على العموم انا ليا طلب واحد. انت تؤمر يا حسين. ما تقوليش في المصلحه اننا متجوزين، نستنى زي ما احنا لحد يعرف انك مراتي ولا انا جوزك. ليه بقى؟ هي حاجه تكسب هنخبيها؟ مش قصدي، بس سيبي لي انا الوقت المناسب اللي اقدر اقول فيه اننا متجوزين. عندك مانع؟ ابدا، انا يهمني راحتك قبل كل حاجه. وبعدين بقى فرقتك دي، هو انت دايما مكتبك منكوش كده؟ ودايما انت اللي هترتبيه. انا مفيش حاجه اتغيرت فيا يا حسين. ولا حاجه هتتغير بينا، بس خديني على قد عقلي. حاضر. مش نطلع ننام بقى؟ حاضر. حسين انت لسه ما نمتش؟ هنام دلوقتي. مالك يا حبيبي؟ مفيش. طب بصلي، احنا مش خلاص اتفقنا؟ متضايق ليه؟ الله، انت بتضحك ليه؟ تعرف انا شايفك ازاي دلوقتي؟ ازاي يا حبيبي؟ شايفك بشنب. يسمك. بعدين تتأخري على المصلحة. المهم كمان ما تأخرش عنك. طول عمرك سمسمة. بقول ايه يا حسين؟ انا دلوقتي معايا عربية المصلحة، ايه رأيك ما تبيع ياسمينة ونبقى نروح الشغل سوا؟ اولا انا لا اقبل اني اركب معاك عربية المصلحة حتى لو عرفوا هناك ان احنا متجوزين. ثانيا ازاي ابيع ياسمينة؟ ياسمينة اللي حضرت حبنا وخطوبتنا وكل السنين الحلوة اللي عشناها سوا، دي بقت زي بنتنا يا عصمت. اللي جاب لك يخليلك. شكرين يا ام ياسمينة، بس تنزلي انت الاول عشان سواق العربية ما شفناش ويروح يذيع الاخبار في المصلحة. حاضر. يلا. تنزلي مستعجله شويه ولا حاجه؟ كانت محطوطه ايام المدير اللي فات؟ طبعا لا، هو المدير اللي فات كان ست؟ اوعى اشوفها هنا تاني، فاهم؟ لو شفتها هكسرها على دماغك. حاضر، بس
بقول يعني ان الامر برضه ما يستغناش. اسمع الكلام وانت ساكت، وكمان حكايه ست هانم دي بطلها. امال اقول ايه يا استاذ؟ زي ما كنت بتقول للمدير القديم. ازاي بس؟ اقول لحضرتك يا استاذ ابو العينين؟ استنى اقف عندك، شيل المرايه دي. شايف العز على شمالك يا ابو كمال؟ ها؟ عربيه حكومه راكبه فيها واحده ست. تلاقي جوزها يا عم قعد في التكييف وساب العربيه للست تجيب فيها خضار. والله ما حصل. ومن النساء من تفضل الرجل الذي يعاملها في خشونة يشعرها دائما بأنوثته، ومن النساء من تفضل ذلك الذي يعاملها في رقة وحنان. تعرف ان دمها تقيل ها؟ ومش حلوه، ولو انها فاكره نفسها حلوه قوي. هي متجوزه؟ ما اعرفش. ازاي دي متجوزه؟ ما شفتش الدبله اللي في ايدها الشمال؟ ولما انت عارفه بتساليني ليه؟ لكن ايه رايك انت فيها؟ تعجبك؟ وحياتك عايزه تسيبيني في حالي. طيب ما تزعلش. هاي مالك يا سليمان؟ عايز اتجوز يا عيني وعايز اخد اجازه، انما بالوضع الجديد ده ما افتكرش هتوافق. الوضع الجديد؟ الوضع هو ده. لو المدير العام كان حامل وخد اجازه الوضع اقدر انا اخد اجازتي، انما منين نعرف بقى اذا كان حامل ولا لا؟ معرفش، لكن انت خلاص لقيت عروسه؟ لا لسه. الله، امال عايز اجازه ليه؟ عشان ادور على عروسه. اسمعوا يا جماعه، انا بقى جبت لكم اخبار انما ايه جديده لنج يا والله. اخويا انت ابو راجل. الخير عايز اتجوز، يا ابو الخير عايز اتجوز. اتجوز مع بيض وحياه النبي قبله. اي والله. بس يا عم جبت لك قرارها. هي مين انت راخر؟ هي مين؟ الست يا استاذ، الست المديره. مالها؟ عرفت لك اصلها وفصلها. دي ليها مغامرات يا ابني. مغامرات؟ ايوه مغامرات ليليه رهيبه، وبيني وبينك سمعتها في الوزاره مش ولا بد. ازاي؟ ده بيقولوا سمعتها كويسه جدا. دي ليها غراميات تشيب. بس دي متجوزها يا استاذ ابو الخير. وحياتك انت
لا اعرف لك ايه حكايه جوزها دي بالظبط. انا عارف تلاقيه كان موظف عندها في مصلحه من المصالح، ضحكت عليه بعلاوه بترقيه باي حاجه كده. قطعا كان موظف كحيان، من هذا دلوقتي تلاقيه موظف درجه اولى درجه ثانيه، نهايته اما اروح ابلغ بقيه الزملاء. استاذ ابو خير، بقول بلاش الكلام ده، بلاش الكلام في الحاجات دي، يعني دي برضه المديره بتاعتي. الله يا اخي مديرة ايه؟ دول ناقصات عقل ودين يا ابني. روح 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 يا شيخ، خلص طولك. روح روح. استاذ عبد الحميد، انا بقى جبت لك قرارها. انت فاكر انها هتبص لك؟ حته موظف درجه سادسه تبص لوكيل وزاره مدير عام زيها، الناس مقامات. طب تراهنيني على ايه؟ على ان انا، ولا انت مالك ومال المسائل دي؟ انت بتكلمني كده زي ما اكون انسانه ملهاش لا قلب ولا عواطف. ما هو انا ولا حبيبتي، انت مش قادره تفهميني. هفهم ايه بس؟ اللي انا بعمله ده عشان مصلحتنا احنا الاثنين. ازاي بقى؟ اقول لك ازاي. انا لما اعمل كده تقوم ترضى عني، ولما ترضى عني وبعدين ما هي دي تزيد، وبعدين نقدر نتجوز. صباح الخير. صباح الخير. انت جدع، انت جنس ملتك ايه؟ مش في باب تخبط عليه قبل ما تخش؟ يا فندم عايز ايه؟ عايز اعملها بخشونه. ايه؟ ايه؟ لا، عايز اقابل المدير. اتفضل. لا هو المظبوط 12836 جنيه. دي الدفعه الثانيه. الصرف يوم الثلاث ان شاء الله. خشونه ليشعرها بانوثه. مع الف سلامه. ميرسي. خير يا استاذ ابو المجد، في ايه؟ بقى الكلام ده ما عجبنيش. نعم؟ ايوه، انا متاخر في الثانيه ليه؟ هتقولي لي مالكيش دعوه؟ لا ليكي دعوه. انت دلوقتي المديره وانا ما اعرفش حد غيرك. انت بتتكلم كده ازاي؟ انا لا اسمح لك انك تعلي صوتك عليا. ايوه، انا اعرف اعمل امثالكم ازاي. انتوا ما تجوش الا لما الواحد يشكمكم. ها قاطريني ولا لا؟ امشي يا فندم، اخرج بره. امشي. ليه يا فندم ليه؟ انا دلوقتي حالا هعملك مجلس تأديب. مجلس تأديب يا فندم. ليه يا فندم؟ لازم تتعلم تكلم رؤسائك ازاي. اجيلي القلم. انا اسف جدا يا فندم، اسف جدا والله. الله يخرب بيت المؤلف. اندهلي الاستاذ عبد القوي يمر معايا على المكاتب. حاضر. يا سيادة الوكيل، الست المديرة عايزاك عشان تمر على المكاتب. هات الأبواب وحصل. حاضر. اما حكايه الأبقاب دي مش معقوله. أكتر من شهرين دلوقتي باجي هنا كل يوم عشان المعاش بتاع المرحوم جوزي. كان بيشتغل هنا ساعي في المصلحة، وكل يوم يقولوا لي تعالي بكرة تعالي بكرة. أعيش منين يا ست هانم؟ ايه الحكايه؟ دي حكايتها حكاية. بقى المرحوم جوزها منتدب عندنا هنا من الضمان. لما مات الله يرحمه المفروض ان مصلحة الضمان هم اللي يعملوا اجراءات المعاش بما انه مقيد عندهم. مصلحة الضمان قالوا لا ده بيشتغل عندهم. انا كمان قلت لا ده انتداب، واللائحة بتقول ما فيش لائحه بتقول ان الست دي تفضل شهرين من غير معاش هي واولادها. ورق الست دي لازم يتمضي النهارده، يعني امضيه قبل الظهر، فاهم؟ حنفي الأباب. اتفضل اقعد. استمر. هات لي دوسيه الافندي ده اشوفه النهارده قبل ما امشي. حاضر. اتفضل اقعد اشتغل. ايه اخبار وحدة الكفر؟ لسه يا فندم ما كملتش. ما كملتش ازاي؟ الخطة اللي في مكتبي بتقول انها من المشروعات السنة دي، والسنة دي فاضل فيها شهرين، والاعتماد موجود مش كده؟ الاعتماد موجود لكن التصميمات لسه ما كملتش. ما كملتش ليه؟ المسؤول عن التنفيذ الأستاذ حسين.
حسين التصميمات متعطله؟ عشان مفيش ورق رسم كفايه. مفيش ليه؟ ما تتكلم يا استاذ عبد القوي. اصل احنا بقى كنا طلبنا 100 رزمة ورق رسم من المخازن بتاعت الوزارة، فالمخازن ردت علينا وقالت لنا انتوا استهلكتوا الكمية بتاعتكم، اشتروا من السلفة. قمت انا بقى رديت على المخازن قلت لهم ما دام الصنف موجود لا يمكن اننا نشتري من السلفة، لان اللائحة بتقول. لائحة، انا مش عايزه اسمع الكلمة دي تاني ابدا، والتصميمات لازم تنتهي النهارده يا استاذ حسين. والله يا فندم انا مستعد. خلاص. بس اللائحه ولا ايه يا استاذ عبد القوي؟ اشتروا ورق من السلفة، ورق يكفي كل المشروعات المتأخرة، مفهوم يا استاذ عبد القوي؟ مستحيل. مفيش معنى ابدا ان احنا نبني مباني جديدة وتفكيرنا يفضل قديم. الحكومة ما بتبخلش علينا بحاجة ابدا، انما احنا بنبخل. مفيش موظف عايز يتحمل مسؤولية. عنك يا سيادة المدير. حنف رتب المكتب. حاضر يا فندم. مكتب ايه؟ مين قال ان انا برتب مكتب؟ ايوه، كلنا بنهرب من المسؤولية، بنهرب منها باللائحة والروتين والقوانين. اللائحة هنا والقانون هنا، لازم تكون عندنا الجرأة علشان ننفذ اللي نعتقد انه للصالح العام. انا كنت بقول ايه؟ اللائحة هنا والقانون هنا، ولازم يكون عندنا الجرأة. ايوه من بكرة في ساعتين اضافي بعد الظهر من 5 ل 7 علشان تخلصوا كل المشاريع المتأخرة، وبالذات مشروع الكفر عايزاه ينتهي في بحر شهرين. المستشفى مبني، ناقص الملاحق والاعداد النهائي. مش معقول عمل كبير زي ده يتعطل علشان اجراءات سخيفة غبية. التصميم هيخلص الليلة يا استاذ حسين، مش كده؟ حاضر. هنسهر انا والاستاذ حسين نخلصه الليل. انا قلت الاضافي من بكرة. فعلا سيادتك قلت كده. وبرضه التصميمات هتخلص الليلة يا استاذ حسين. اتفضلوا كل واحد على مكتبه يشوف شغله. لازمتك دي مشية مدير عندي. روح يا شيخ الله يسترك. روح انت يا شيخ الله يخرب بيتك. ايوه ما تيجي بقى. لسه شويه. لسه شوية ده ايه؟ مش كفاية شغل يا حبيبي؟ لا يعني ايه؟ يعني لا، عندي شغل لازم اخلصه. طب ما تخلصوا بكرة الصبح. مش ممكن، المدير بتاعنا محكم رأي، لازم اخلصه الليله دي. واصل المدير بتاعنا بعيد عنك مدير رزل. طب قوم وانا اكلمهولك. الا دي انا ما احبش الوسايط، ده اصله دمه تقيل، تيجي تتوسطي يكسفك تبقى حكايه. طب قوم ابقى اخلص الشغل في المصلحة. ما قلنا نخلص الشغل في المصلحه، قلت لا. كنت عايز تسهر معاها. ليه لا؟ زميلتي. على فكرة البنت المكببة دي كانت بتقول لك ايه وانا بتكلم؟ لا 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 لا، انت عايز اخبص على زمايلي؟ المصلحه حاجه والبيت حاجه تانية. كده يعني مش عايز تقولي كانت بتقول لك ايه؟ هتزعلي. لا مش هزعل، بس قول. مش عاجباها تسريحتك. ايه؟ مش عاجباها تسريحتي؟ اسمعنا على تسريحتها دي، ناس عامله زي الكرومبه. والله ايه ده اللي حصل. طب يلا بينا نطلع فوق، وبكره تبقى تخلص المشروع في المصلحه وتوظف المدير. توزين كمان. اطلع. يا سلام، عملت طيب، انا فعلا كنت ميت من التعب. ما انا سقعت لك شمبانيا علشان تفرفشك كده اهو، اللي يشوفك هنا ما يعرفكيش في المصلحه. في صحة جوزي حبيبي. في صحة مراتي يا روحي. بتفرفش حقيقي. سمسون حسين كده. طب قوم بقى كمل المشروع.
عملتش المشروع في البيت؟ والله يا فندم ما قدرتش، في ظروف منعتني. ظروف ايه؟ ممكن اعرفها؟ والله يا فندم البيوت اسرار. اسرار ايه يا حسين؟ ما تقولها يا اخي. وفي اسرار على سياده المديره كمان. اصل الحكايه يا سياده المديره ان الاستاذ حسين غير مستقر في حياته الزوجيه. هو قال لك كده؟ لا ده في اخطر من كده كمان. اي والله. من فضلك يا استاذ ابو الخير، كل كوم وحياتي الخاصه كوم. ده راي حسين. انت نسيت ان سياده المديره قالت ان احنا كلنا اسره واحده. اصل الحكايه يا سياده يا حسين سيبنا اتكلم، ده لمصلحتك انت. اصل الحكايه يا سياده المديره ان الاستاذ حسين دايم النزاع مع زوجته. مش معقول. اصلها بقت عنك ست وحشه شرانيه وكئيبه الوجه. اي والله كئيبه الوجه. انت تعرفها يا استاذ ابو الخير؟ طبعا لا اعرفها. وبيني وبينك حاولت اصلحهم على بعض لقيتها ما تستاهلش. نعم. نصحته ما رضيش يسمع كلامي. واجب عليك برضه. ونصحته بايه بقى؟ نصحته طلقها. لا فيك الخير. ما سمعتش نصيحته ليه؟ شفت؟ سياده المديره رايها زي رايي تمام. كفايه بقى يا ابو الخير، احنا في مكتب سياده المدير. بس لازم تدور على راحتك يا استاذ حسين علشان المشروع يخلص. لا يا فندم، اذا كان على المشروع بكره يكون جاهز. لا خلاص يا سياده المديره، ده انا عشان خاطرك انت انا هفضل وراه لغايه ما يطلق مراته ويستقر. لازم يستقر، والمشروع ان شاء الله هيخلص في اقرب وقت ممكن. اما شوف. لا يا فندم اطمني اطمني، ده انا هخدم المصلحه على المأذون على طول. متشكره قوي يا استاذ ابو الخير. العفو يا فندم، ده واجب علينا. عن اذنك يا سياده المدير. اتفضل. على فكره. ايوه يا فندم. نعم يا فندم. هم سموك ابو الخير ليه؟ من اعمالي يا فندم. اي والله من اعمالي. شد شويه. عايدة، مفيش اخبار عن الحمل؟ تاني. على العموم انا وصيت السواق، وصيته على ايه؟ قلت له اهبد العربية في اي مطب، لو المدير العام حامل هتنعن ابوه. طب ما هو ممكن ما تكونش حامل وتلعن ابوه برضه. انا عارف بقى يا عايدة، اهي محاولات يا بقى. عيني عليك وعلى عقلك. من النساء من ترى في أن يعاملها الرجل وكأنها ملكة متواضعة. نجرب دي. ادخل. بونسوار يا ست هانم. مساء الخير. يا سلام يا فندم، ده من يوم سعادتك ما شرفت هنا واحنا حسينا، خصوصا انا لاني حساس شويه زي ما انت شايفه، ان احنا عندنا مش مديره وبس، لا ملكه متواجده والله. متشكره يا استاذ ابو المجد. وزي سيادتك ما انت شايفه كمان ان انا عايز اعبر عن سعادتي الخاصه بشعوري الوجداني لما سيادتك شرفت هنا. الله، انت بتتكلم كده ليه؟ ما تقف على بعضك. دي غقه يا فندم، غقه. انا انصحك يا استاذ ابو المجد انك تعالج نفسك من ايه يا فندم؟ من ايه؟ من الحاله اللي عندك دي، لحسن بعدين تزيد وساعتها تضطر تعمل عمليه. اتفضل. حاضر يا فندم، اموري بس اموري. ويكون في علمك ايوه ان مجلس التأديب هيبقى مجلسين. ليه يا فندم؟ مجلس واحد كفايه. اتفضل شوف شغلك. حاضر. استاذ حسين، الست المدير عايزاك يا فندم. ايه؟ مش هتروح بقى؟ لسه شويه. لكن الساعتين الاضافي خلصوا. معلش بس انا لسه ما خلصتش. ادخل. وزي ما سيادتك عارفه انا مش مرتاح في بيتي، فقلت يعني اخلص شغل هنا احسن. خير يا استاذ ابو الخير. لا كله تمام يا فندم، الموظفين هيتاخروا ساعتين لغايه ما يخلصوا الشغل. ياه، هيستنوا بعد الاضافي كمان؟ ايوه يا فندم، جزء منهم هيستنى وعلى راسهم الاستاذ حسين. دي حاجه عظيمه خالص. لازم الاستاذ حسين عمل بنصيحتك. طبعا يا فندم، اللي يعمل بنصيحتي وهي تتاخر مشكله يا سحس. السلام عليك. شفت يا فندم، انا متاكد انه طلقها بالثلاثه كمان. البركه فيك. العفو يا فندم، احنا ناس تهمنا اعمال المصلحه وبس، انما المسائل العائليه دي ما تهمناش ابدا.
طب انا هروح بقى علشان الحق احضر العشاء لجوزي. اتفضلي يا فندم، احنا نقدس الحياه العائليه وحياتك العائليه اهم شيء في حياتنا. اي والله اهم شيء. السلام عليكم. وعليكم السلام يا فندم. وعليكم السلام. شفت يا سحسة انا بخدمك ازاي؟ اي والله. الو حسين، هتخلص امتى؟ ياه. طب اسمع، انا هجيب لك العشاء واجيلك. ها، باي باي. متشكرين قوي. الف شكر. اتفضل. متشكر قوي، ماليش نفس. ما تكسفنيش قدام الموظفين. يا فندم انا متشكر قوي، اصل متعود اكل مع مراتي في البيت. تاخد ساندوتش من عندي؟ لا متشكر قوي. طب شوية برتقال؟ ما حبوش. متأسفة، نسيت انك بتحب تتعشى مع مراتك في البيت. استاذ حسين، كلم الست المديرة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا من رزقتنا وكل خير من بسم الله الرحمن. استنى يا وكيل استنى. ايه يا ابو المجد في ايه؟ انا شاكك ان ده لحم خنزير. ايه؟ ده مخ خنزير. وعلى ايه ما دام فيها شك يغنيها ربنا، مش ضروري. وده ليه راخ؟ عصير خنزير اخر. ما كلتش ليه؟ مستني لما نتعشى في البيت سوا. طب خد ده تصبيرة. مش جعان يا روحي. لكن انا جعانة ومش هين عليا اكل من غيرك، وحياتي عندك خد كل. حاضر. ايه يا جماعه في ايه؟ انا عندي معلومات خطيره. ايه ده؟ معلومات تشيب. ايوه. المعلومات اللي عندي بقى يا سيدي، هو حضرته النهارده الصبح كان نازل من الفيلا اللي هي ساكنه فيها. انت متاكد؟ مش عيب يا استاذ عبد القوي تسالني سؤال زي ده؟ انا عمري جبت اخبار وطلعت اوت. العفو يا كابتن ابو الخير. الله، يعني في علاقه بينهم بيستقبلونا كلنا؟ ها؟ احنا لا يمكن نسكت على الحاجات دي المديره بتاعتنا يعني عرضنا. ولا باين عليه حاجة. صحيح تحت السيدة واهي. بتعمل ايه؟ لازم اخلص المشروع اللي قدامي ده النهارده. لازم، احسن بعدين المديرة تزعل. فعلا انا وعدتها ولازم انفذ وعدي. وعدتها بايه؟ وعدتها ان انا اخلص المشروع ده النهارده. ما وعدتهاش بحاجة تانية. زي ايه بقى؟ انا عارفة. على العموم كلها واشبع بيها. تعالي هنا. هي مين اللي اكلها واشبع بيها؟ المديرة بتاعتك. المديرة بتاعتي؟ مالها؟ ايه انت فاكر ان احنا مش فاهمين حاجة؟ بص، ضحكتك بقت بجماجل. فضيحة ايه بقى؟ شافوك وهي بتأكلك في المكتب
وشافوك وانت نازل من بيتها النهارده الصبح. اسمعوا يا جماعة، طبعا كلكم عرفتم السر الرهيب اللي اكتشف النهارده، وهو اني كنت نازل من بيت المدير العام. بس يا استاذ حسين بس، دي اشاعات مغرضه واحنا ما صدقناش وحياتك. لا لازم تصدقوا، فعلا انا كنت بايت مع الست المديره امبارح. بس يا حسين بس، دي اغرب ناس. وعشان ترتاحوا كلكم، انا مش بس كنت بايت معاها في اوضه واحده، لا ده انا كنت بايت معاها في سرير واحد كمان. قلنا بس يا حسين. تهدي. تعرفوا انا كنت بايت معاها في سرير واحد ليه؟ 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 لانها مراتي. جرى ايه؟ مالكم؟ ايوه انا جوز المدير العام، وادي البطاقه العائليه هي. اتفضلوا. اسم الزوجه ولقبها عصمت فهمي نور الدين. الله، ده صحيح، الاستاذ حسين جوز المدير العام. بقى المدير العام يبقى مرات حسين؟ اخي مش عارفة يا عمي، ده ملوش عادة يتأخر كده. أنا كنت فاكراه إن عندكم. طب أنا هسأل عليه في النادي. مع السلامة. ألو، نادي المعادي؟ عوض، الأستاذ حسين عمر عندكم؟ لا ما تقولوش حاجة، متشكرة قوي. الكرسي ده فاضي من فضلك؟ اهلا عصمت، اصلي كنت سرحان شويه. اللي واخد عقلك يتهنابه. هو انا بقى في عقل؟ ليه بعد الشر؟ ما انا فايتك الصبح بعقلك. انا اضطريت اعلن جوازنا للموظفين يا عصمت. عملت طيب، ده اللي كان لازم يتعمل من زمان. اللي حصل بقى، المهم اني وجدت الحل الوحيد اللي هيريحني. ايه هو؟ انا ما يهمنيش غير راحتك يا حسين. لازم اسيب المصلحه. انا مش عارفه ايه اللي جرالي. انت في ناحيه عايش في مشكله وهميه، وانا في ناحيه تانية غرقانه في مشاكل العمل. ما بقاش عندنا وقت نهتم فيه بحياتنا الزوجيه. بعد ما كنا اسعد زوجين وكانوا بيضربوا بينا المثل. تعبت يا حبيبتي؟ من بكره هتعلم السواقه علشان انت اللي تزق. ايه؟ جدعاني شويه. عايز والنبي اسأليه. أسأل مين؟ اسألي حسين إذا كان المدير حامل ولا لأ. عايز أتجوز عايدة وعايز آخد الأجازة. ما تسأله أنت، أهو جاي أهو. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير يا سيادة الوكيل. صباح الخير يا باشمهندس. صباح الخير يا باشمهندس. ما قلنا صباح الخير. بقول لك إيه، مفيش أخبار. اخبار عن ايه؟ أخبار كده تفرحنا كلنا.
ننوس يعني تفرحوا بيه انت وسياده المدير. الله يا سليمان افندي انا ما اسمحلكش تكلمني في مواضيع زي دي. اتفضل. صباح الخير يا فتاح يا عليم. والله سلامات يا كبير المهندسين. اهلا اهلا. ايه اوعى تكون زعلان مني. ازعل منك ليه بقى؟ لا انا بقول يعني اصلا دايما كده احب اطمن على محبه الزملاء. يا سلام. والواحد يعرف يعيش الا باصحابه. امال. طيب يعني لو قصدتك في خدمه صغيره كده ممكن تنفذها لي؟ والله اذا كنت اقدر. لا من ناحيه تقدر ونص. خير يا استاذ ابو الخير. الدرجه يا كبير المهندسين، الدرجه. انت عارف ان انا يعني مظلوم وعارف ظروفي كويس قوي. وعايزني اعمل لك ايه بقى؟ وقلت لي ايه تعمل ايه؟ ايوه انا اقول لك يا سيدي. تكلم الست. لا ما مش هنا في المصلحه، لا في البيت كده وانتوا قاعدين مع بعض في لحظه تجلي، لحظه انسجام حلوه تفتحها في الموضوع وتاخد موافقه. وانا عملت مذكره بالموضوع كله. وسيادتك بقى عايزني اكلم الست؟ لو سمحت. بس يا استاذ ابو الخير دول ستات ناقصات عقل ودين. لا مش كلهم يا كبير المهندسين، مش كلهم ابدا. طب عندك مثلا الست المديره بتاعتنا ما شاء الله عليها كامله من مجاميع. يا سلام. دي صاحبه اسمه. اي والله صاحبه اسمه كده اهو. ايه ده هزارك تقيل قوي يا كبير، هزارك تقيل قوي يا شيخ. روح يا شيخ روح، الله يسترك. صباح الفل يا باش مهندس. القهوه دي على حسابي. النبي يا باش مهندس انا ليا طلب بسيط. العلاوه الاجتماعيه بتاعتي متاخره حبتين، ولو تكرمت تكلم الست المديره يعني النبي يسترها معاكوا يا رب. الله يخرب بيتك. انتوا عايزين تجننوني؟ مش قاعد هنا. المشكله ايه ده الله ما تسمعهم يا راجل. معلش طول بالك. مش كده، دول ناس سيبك منهم، دول ناس كلهم موصوليين بتوع مصالح. بس يا راجل ايه ده مش للدرجه دي. لا يا استاذ حسين انت راجل عاقل. انا اسف. معلش بس الا قول لي يا استاذ حسين. ايوه. انت مش عندك عربيه؟ ايوه. طيب يا اخي بما ان عندك عربيه ما تقدر تاخد الست معاك في العربيه وتكلمها تسيب لي عربيه المصلحه تروحني وتجيبني. حسين جرى لك ايه؟ انت اتجننت؟ ايوه انا اتجننت خلاص. ما بقاش فايقان. انا مدير العام. عاجبك ولا مش عاجبك؟ حبيبتي يا سونا. بتقول لي سونا كمان؟ طب اقول لك ايه يا حبيبي؟ يسعدني أقول لكم إن نتائج العمل في وحدة الكفر ممتازة ومشرفة للمصلحة. أنا عارفة إنكم سهرتوا وتعبتوا كتير علشان تخلصوا العمل على أكمل وجه، وأنا سعيدة جدا لأني بشتغل مع موظفين بيقدروا المسؤولية زيكم. أنا جمعتكم هنا النهاردة علشان أشكركم وأبلغكم. ايوه سياده المديره هنا موجوده قدامي. لحظه واحده يا فندم. سياده المحافظ. ألو، صباح الخير يا سيادة المحافظ. إزاي ده؟ مش ممكن.
حاضر يا فندم، انا هشوف الحكايه دي حالا. مع السلامه. حصل حاجه يا فندم؟ سياده المحافظ بلغني دلوقتي ان العمل متوقف النهارده في وحده الكفر، لان العمال ما راحوش ليه؟ لان في موظف هنا في المصلحه ادى العمال اجازه. عايزه اقول ان الموظف اللي عمل كده مش شاعر باي مسؤوليه، مش عايش ويانا، مش عارف ان فاضل لنا 10 ايام بس على ميعاد تسليم الوحده. الموظف ده عنصر فاسد، والعنصر الفاسد مش لازم يستنى بينا. مين يا استاذ عبد القوي اللي ادى العمال اجازه؟ انا عاوز اقول لسيادتك ان الاجازه لمده يوم واحد بس النهارده، يعني العمل مش هيتعطل ولا حاجه. مش هيتعطل يعني ايه؟ انت اللي اديت العمال اجازه؟ لا يا فندم مش انا، لا. امال مين الافندي اللي ارتكب الجريمه دي؟ ما هو حلم حضرتك شويه. مين الافندي المجرم اللي عمل العمله السوداء دي؟ انا اللي اديت للعمال اجازه. مخصوم منك. ايه يا حسين ارتكبت الجريمه دي؟ اولا لما سيادتك تحبي توجهي لي كلام تبقي تقولي لي يا سيد حسين او يا استاذ حسين. ثانيا انا اديت اجازه للعمال عشان بقالهم 20 يوم بيشتغلوا ليل نهار من غير ما يرتاحوا حتى يوم جمعه. هيرتاحوا بعد ما نسلم الوحده، يعني بعد 10 ايام. انا وجدت الراحه لازمهم دلوقتي، والا مش هيقدروا يكملوا. ثم انا اتصرفت في حدود اختصاصي. اختصاصك ده ايه؟ يعني مش كفايه حضرتك بتغلط؟ لا وكمان مش شاعر بغلطك، ده يبقى اسمه استهتار. مفيش داعي لاي كلام خارج الموضوع، كل واحد يلزم حدوده. الموضوع ده ايه؟ حلم حضرتك شويه بس يا استاذ حسين. غلطان اعمل لي تحقيق. يعني بتعترف بغلط؟ لا. يعني مش عايز تعتذر؟ لا. مصمم؟ ايوه. مخصوم منك 5 ايام. مش معقول تعمل فيك كده. ايه بتستغل الظرف؟ مش عايز اسمع اي كلام في الحكايه دي. الله، وانا مالي يا اخوي؟ العراء المثل يا دخل بين البصر وبعدين معاكي بقى. يا سلام. جناب الدوق يتفضل. ده انت كمان جوز الملك يا اخي، انت ما بتروحش السينما ولا ايه؟ انت انسان وقح وقليل ادب. تشكر. على العموم مكروم عشان خاطر جلالتها. اسمع، هي حسين بهزر معاك يا اخي. عايزها ايه بجد؟ عايزه ايه؟ عايزه بيانات عن الاعمال اللي تمت في مشروع الكفر. طب روح انت. عايده اديلها البيانات اللي هي عايزاها دي، دوسي قدامك على المكتب. حاضر. هات يا ابني هات. امال الاستاذ حسين ما جابش الاوراق دي ليه؟ تعبان شويه. تعبان؟ عنده ايه؟ اعصابه تعبانه، مش طايق نفسه كده. ومش طايق نفسه ليه؟ يظهر ان في حد عكر مزاجه، تلاقينا كلنا زعلانين علشان. كلكم مين؟ انا وسليمان وابو المجد، الموظفين يعني. طب سيبي الاوراق هنا واتفضلي. على فكره يا انسه عايده، انا انصحك تغيري تسريحه شعرك لانها مش لايقه عليكي. غريبه مع انها عاجبه الاستاذ حسين. ايوه كلها مظبوطه. انت زعلان مني؟ لا. يعني مش زعلان؟ لا. انا كمان مش زعلان، انا كنت فاكراك بتحبها لكن الحمد لله طلعت مراتك. بس بقى من فضلك، الست المديره طالبه حضرتك بالذات. ليه بقى؟ والله دي مسائل عائليه انا ملياش فيها. اخلص انت مالك؟ نعم. ايه حكايه البنت اللي انت بعتها لي دي؟ انا بعت لك مهندسه. انا طلبتك انت. طلبت بيانات بعتها لك وانا مش فايق لك. مش فايق لي ده ايه؟ كفايه بقى وخلي يومك يعدي على خير. انت بتزعلي في مكتبي؟ ازعل مطر من عايز. لا مش هنا، لازم تتعلم تكلم المديره بتاعتك ازاي. طب اصغير. وانا مش هقبل استقالتك. لا يا شيخ. بكره تشوف. اسمع يا استاذ انت. اسمعي يا ست انت. تعالي هنا. بعد شويه. عايز حاجه يا حبيبي؟ عايز اقول لك ان انا من بكره مش قاعد لك في المصلحه. هتروح فين يا سونا؟ ابعد عن وشك، هروح اي حته، اي داهيه، اي مصلحه ثانيه. والمصلحه اللي هتروحها ما فيهاش مدير؟ فيها طبعا. والمدير اللي فيها احلى مني؟ تصرف حلاوتك. اخص عليك يا سونا. خلاصي على الاقل اي مدير غيرك مش هيديني جزء قدام الموظفين. تعرفي لو ما كنتش مراتي انا كنت دبت صباعي في عينك. قومي حضري الغدا. حاضر. قومي ذكيه.
النهارده اول رمضان وانا مش واخده بالي. يا مصاري في لحمه في الثلاجه؟ لا في سمك وفراخ يا ستي. طب كويس. عنك بقى. لا روحي تسلقي شويه مكرونه. يا ندامه ده مفيش مكرونه. يا نهارك ابيض مستني ايه؟ روحي جيبي من عندك بقى بسرعه. يا رب يفوت النهار على خير يا رب. قلت 60 مره خدت بالك من زرار المقطع. الله ما انت كنت لابسه ايه اللي قطعه يا يعني انا شديته بالعافيه. لا طب سيبه هنا وانا هبقى اركبه لك. وافضل كده عريان ها عشان اخد برد عايزين اموت. لا بعد الشر عليك يا حبيبي، البس قميص تاني او البس بيجامه. هي فين البيجامات؟ محطوطين مطرحهم يعني هيروحوا فين؟ انا عارف ما كل حاجه في البيت اتلخبطت. معلش انا طبخت لك بايديا النهارده، دوق بقى وقول لي. كل يوم قلقاس كل يوم قلقاس. ده مش قلقاس يا حبيبي، دي مكرونه بالفراخ. كل يوم فراخ كل يوم فراخ، دي ما بقتش عيشه. فراخ يا حبيبي. ها زي الحال. عال قوي يا فندم، المشروع ماشي بخطوات سريعه جدا والموظفين في منتهى النشاط. كويس خالص. استاذ عبد القوي. ايوه يا فندم. انا عايزه اقول لك حاجه. اتفضلي يا فندم. انا غلطت امبارح لاني عملت الاستاذ حسين بمنتهى القسوه قدام الموظفين، وانا عايزاك دلوقتي تنده لي الموظفين علشان اعتذر له قدامهم. والله يا فندم ده شعور طيب جدا، انما بس يعني الاستاذ حسين في اجازه النهارده. حسين واخد اجازه النهارده؟ اجازه عارضه يا فندم. ازاي تديله اجازه وانت عارف ان احنا محتاجين لكل واحد هنا في المصلحه؟ يا فندم الموظف من حقه ياخد اجازه عارضه لاي سبب طارئ، وهو يمكن عنده عذر شديد. ما عندوش عذر ولا حاجه. والله يا فندم على العموم هو اخطر تليفونيا وانا وافقت. اسمع من هنا ورايح مفيش اجازات عارضه لغايه كل المشاريع المتاخره في المصلحه ما تنتهي. اكتب امر اداري كده حالا. خلاص يا فندم مفيش اجازات من هنا ورايح، ما دام اوامر سيادتك كده اروح اعمل الامر. اكتبه هنا. حاضر يا فندم اكتبه هنا. ابتداء من اليوم 13 نوفمبر سنة 13 نوفمبر؟ ايوه يا فندم طبعا. على فين يا فندم؟ اجازه عارضه. اجازة عارضة؟ اذا كان رب البيت بالاجازة طالعا فشيمة اهل البيت كلهم العرض. تذكرة الاسكندرية من فضلك. متشكرة. 2 سيدي جابر. اهلا وسهلا مدام اسماء. ازيك يا مستر؟ الله يحفظك يا فندم، الله يحفظك. يا ترى اوضه 25 فاضيه؟ تحت امرك يا فندم. عيد جواز سعيد. متشكره قوي. الله يا فندم. هو الاستاذ حسين لسه ما جاش ولا لا إيه؟ والله لا لسه. متشكره قوي. الله يا فندم. 45 يا فندم. حسين ايه ده؟ محمدين. انا متاسفه، انا كنت فاكره هو. ابدا، اصل ميسيو باسيل قبل ما ينزل قال لي اسال سيادتك اذا كنت عايز عشاء مخصوص. لا متشكره مش دلوقتي، بعدين. محمدين. مساء الخير. مساء الخير يا فندم. اوضه 25 اتفضل. 25 مشغوله. 24 اتفضل. زي ما قلت.
24. طب اسمع من فضلك. ازيك يا عزمة؟ عرفت ازاي اني هنا؟ زعق شوية مش سامعاك. أنا بتكلم من مصر. ودي حاجة تتنسي؟ أنسى عيد جوازنا ازاي؟ الله، حسين أنت سامعني؟ لا مش سامعك، زعقي شوية. بقولك مش ممكن أنسى عيد جوازنا. حسين تومة، امال ما جيتيش ليه؟ هأجر تاكسي واجي على طول. الو حسين، ما ترد عليا. زعقي شوية مش سامعك. بقولك هأجر تاكسي واجي على طول. مسافة السكة يا حبيبي، بس اوعى تنام. لا هستناك، بس ما تتأخريش انت. مع السلامة يا روح. الو، ازاي الشمبانيا بسرعة؟ ميرسي. ادخل. ايوه عايزه ازازه شمبانيا حالا. كاس واحد. 2. محمدين. مش الأوضة من 25. أيوة. أمال إيه؟ إيه؟ فين؟ مين؟ كام؟ إيه ده؟ محمد إيه؟ اتفضل. حسين. اديني اوضه 24 من فضلك. الو، الاستاذ حسين عمر من فضلك. حضرتك؟ في واحد ست عايزك في الاستقبال. ست مين دي؟ ست مين دي واسمها ايه؟ اسمه فيفي. هو تعالى لحضرتك في الاوضه دلوقتي. يا سلام، ده ست حلوه خالص. بوم. اهلا فيفي. ازيك يا حبيبتي؟ يا سلام، ما تعرفيش قد ايه انت وحشاني. ايه الحلاوه دي؟ كفايه عليا بص لعينيك الحلوه، مجلس على شعرك الحرير. تعالي يا حبيبتي، تعالي ارتاحي، ولا اقول لك خشي الحمام خدي دش احسن. خش فين؟ 25 في 24. 25 في 24 ادي 5 في 4. لا دي حسبة كبيرة قوي.
كل سنة وانت طيبة يا روح. الله، مصحف. ميرسي يا حبيبي. أنا كمان جايبالك هدية. تعالي. بطارية بالعربية عشان نرتاح من زقها يا حبيبي. يا ستي متشكر قوي يا حنفي. يا حنفي السلام عليكم ورحمة الله. ومد السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله. يا ارحم الراحمين يا رب. اللهم اجعل تعبنا فايدة يا كريم. اللهم اجعل تعبنا فايدة يا رب. سيادتك الاستاذ حسين معزومين عندي النهارده. متشكرة قوي يا سيادة المحافظ. زيادة الإنتاج هي الوسيلة الوحيدة لكسر المعادلة الصعبة، مش زيادة بس بل مضاعفة. في الواقع يا عصمت هانم الكلام اللي بنسمعه منك يطمنا على حاجات كتير. متشكرة قوي. أنا بقول زيادة الإنتاج تحتاج لفتح أسواق جديدة، وإحنا أمامنا ميادين كتيرة نقدر نتحرك فيها بسهولة. ولا إيه يا سيادة المحافظ؟ فعلا، بس أنا ليا رأي مكمل لرأيك. إيه هو؟ الصابون البلدي مفيش أحسن منه. جربتي يا أختي المبشور؟ وحياتك كل واحد. إيه رأيك يا أستاذ حسين؟ فعلا كل واحد، بس بيتهيألي ان المبشور بيريح اكتر في الغسيل. الدول النامية يجب انها تخطط اقتصادياتها على ضوء الحقيقة مش الاحلام. اللي كان احلام زمان اصبح الان واقع وبننفذه فعلا. ده يبقى قصير خالص. ايه رأي الاستاذ حسين؟ عندك حق، فوق الركبة مش معقول، ده حتى الركبة منظر ما يسرش. والمركزية هي اصعب شيء ممكن التغلب عليه في ظل نظام كان مبني على الطبقات. فعلا نظام الطبقات هو اللي أول المركزية. يا سلام عليها بالصلصة البيضة. انا افضلها بصلصة طماطم. ما جربتهاش باللحمة المفرومة؟ الا ما جربتهاش. ولا عليها شوية بقدونس وشبت ياي تاكل صبعك وراها. والاقتصاد الاشتراكي يستلزم حتما فهم قواعد الاشتراكية، مش مجرد الايمان السطحي. والله يا مدام عصمت احنا معجبين جدا بآرائك، انما الحاجة الهامة في نظرنا هو ازاي قدرتي توفقي بين حياتك الزوجية وحياتك العامة. مش بس كده، ده انت مديرة المصلحة اللي بيشتغل فيها الأستاذ حسين، يعني مديرة على جوزك. دي معجزة. ازاي قدرت تقنعي الزوج انه يبقى زوج في البيت ومرقوص في العمل؟ والله الحكاية مش معجزة ولا حاجة، خصوصا إذا كان الزوج إنسان مثقف واسع الأفق زي حسين جوزي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ده شيء يفرح ان في زوجين متفاهمين وعلى هذه الدرجة من الوعي. اوعوا تصدقوا الكلام ده. طب ناخد رأي الأستاذ حسين. ايه رأيك يا أستاذ حسين؟ الرجيم أحسن ولا الأدوية اللي بتخسس؟ انا افضل السمك المشوي. احنا عندنا مؤتمر المرأة العاملة يوم الثلاث الجاي في مركز الجمعية بالقاهرة، ويسعدنا انك تشرفينا وتلقي كلمة عن تجربتك الفريدة. ايه رأيك؟ قوي قوي، ده شيء يشرفني. بدون شك مفيش احسن من لبن الام.
الام اللي ما بترضعش ما تستاهلش انها تخلف. وحضرتك خلفت؟ والله ما حصليش الشرف قبل كده. انا شغالين لو انا لا جاروش ما روح في مالك شغالين ما شغال مين لا شغالين لا مالك نوغ لا لازم شركنا من ولا حيانا. سونا لا متشكرة. سيداتي وسادتي أشكر الظروف. ايه ده؟ دي الخطبة اللي هقولها بكرة. تحب أقولها لك دلوقتي ولا تسمعها بكرة في المؤتمر؟ لا دلوقتي ولا بكره. ازاي؟ انت مش جاي معايا؟ لا. ليه؟ كده؟ يعني مش هتيجي تسمعني؟ لا مش جاي. مش جاي ازاي؟ إذا كانت المحاضرة كلها عليك. عليا انا؟ طبعا. أنا هتكلم عن تجربتي أنا وأنت، إزاي إحنا سعداء في البيت وفي الشغل وفي الحياة العامة. والله يا عال بقينا موضوع للمحاضرات. انت ناسي حفلة المحافظ ولا حصل فيها؟ حصل فيها إيه؟ حضرتك واقفة مع الرجالة وأنا مزنوق في وسط ستات بتكلم على الموضة والرضاعة. طب يعني يرضيك أروح لوحدي وكل واحد هناك مع مراته؟ خدي مراتك معاكي. يا دمك سونا، مش وقت هزار دلوقتي. انت لو ما جيتش معايا هيبقى موقفي حرج جدا، يبقى مفيش اي معنى للخطبه بتاعتي. وانت كنت خدتي رأيي لما وافقتي؟ لا متاسفه. تسمح تيجي بقى معايا؟ فين؟ في المؤتمر. اسمع الخطبه. في صحة الخطيبة. سيداتي وسادتي الاستاذ حسين لسه ما جاش. لسه ما جاش يا اخوانا الغايب حجته معاه. مش معقول يتاخر كده، دي المحاضره كلها عليه. انا كنت من حضور. ودي سابع واحده بتخطب، يعني الدور اللي جاي عليا انا. لازم نجيبه باي طريقه. يعني هتجيبه ازاي بس؟ اعتمدي على بالخير. اتفضلي حضرتك خش جوه بقى في ظرف 10 دقايق هيكون هنا. ايوه والله 10 دقايق. اتفضلي يا مدام اسماء. ممكن تاجليني شويه؟ مش ممكن يا مدام، انا اجلتك للاخر، ما بقاش فاضل غيرك. اتفضلي يا فندم اتفضلي. الاستاذ ابو خير اتفضل. اسمح لي التليفون من فضلك. بوليس زبده. خذ بلاغه من فضلك. أظن أنا أبو شيخ حسنين. نعم. أي والله. وبذلك يتضح لكم أن كلامي ليس كلاما نظريا بقدر ما هو نتيجة لتجربتي الشخصية. والخلاصة أن المرأة العاملة لا يمكن أن تنجح وتتقدم إذا لم يكن بجوارها رجل مثقف يفهم دورها ويقدر ظروفها. وإذا كان الله قد هيأ لي النجاح في عملي فذلك كله بفضل زوجي الأستاذ حسين عمر. زوجي الأستاذ حسين عمر الذي لولا تقديره لعملي وإيمانه برسالة المرأة العاملة لما أمكنني أن أصل إلى ما وصلت إليه. بس الله يخيبك يا حسين. يا سلام يا فندم، والله ده كلام يمنى المخ صحيح. والله يا فندم ده شعر. عبد الوهاب مين وام كلثوم مين؟ أظن نمشي بقى. يا فندم الاستاذ حسين زمانه باي حاجه. كان نفسي يكون معانا في المحاضرة. الأستاذ حسين ملوش تقل على المحاضرات كده. الأستاذ حسين وصل يا فندم. مش قلت لك يا فندم؟ اعترضي على بخير. مبسوطة يا ست هانم؟ عاجبك كده يا سيادة المدير العام؟ مش قادر تخلي احترامك على جوزك الا بوليس النجدة؟ بس يا رب بتخطبها بالكلام؟ كلام لازم اعرف الناس حقيقتي.
انت لا زوجه ولا مديره ولا ست ولا حاجه ابدا. عشان تفرحي بنفسك وانت بتخطبي تجيبي جوزك بالبوليس وانا لي مديره. دي تصرفات عيال، حتى العيال اللي على منك. يا ست هانم يا مديره اللي جايه تقولي محاضرات، اسمعي بقى اللي هقوله لك قدام الموظفين بتوعك وافهميه كويس. من هنا ورايح تقعدي في البيت تغسلي وتكنسي وتطبخي، يعني مجرد شغاله تخدمي جوزك بس. جوزك اللي جبتيه فلوس اللجنه زي المجرمين. انا اللي خلاك تعمل كده يا استاذ ابو الخير؟ انا قلت لك هاته بالبوليس. لا يا فندم مش. انا متطوع بس. اي والله انا ما لقيت سيادتك مهتمه بحضوره اتصرفت بنفسي. لو كنت خدت رايي ما كنتش وافقتك ابدا على التصرف السخيف ده. مساء الخير. مساء الخير. بتعملي ايه؟ زي ما انت شايف. انا اسف يا اسف. على ايه؟ بس انا كمان معذور. افتكرت ان انت اللي طلبتي لي بوليس النجدة. لسه زعلانه مني؟ وهزعل منك ليه؟ أنا يهمني إنك تحافظ على كرامتك حتى لو كان على حساب كرامتي. وحياتك يا عزمة انا معترف اني غلطان. سيبي اللي في ايدك ده. مش كفايه عليك شغل المصلحه؟ أنا عندي وقت أشتغل طباخة وشغالة وغسالة. مش ده اللي أنت عايزه؟ انا عايزك زوجة وحبيبة وصديقة. ما تحاسبنيش على كلام قلته في ثورة. ما تبقيش قاسية. آسيا؟ أنا جهزت لك العشاء في المطبخ وطالعة أنام علشان تعبانة.
فصول. ده في فصول يا اخواتي. بقى بعد ما فهمنا الست والست فهمتنا والانتاج زاد وبقينا احسن مصلحه في الوزاره، يقوم كل ده يتهد عشان خاطر حسين اللي ما عندوش نظر ولا ذوق. الجدع ده انا عمري ما ارتحت له. اي والله عمري ما ارتحت له ابدا. والله ما يستاهل شعره من راسها. انا عارفه ايه اللي كان لمها عليه. يا بخت المصلحة اللي هتتنقل لها. بس ازاي وكيل الوزاره يوافق على نقلها بالسرعه دي؟ مديره مجتهده زي دي اما تطلب انها تتنقل الوزاره لازم تستجيب في الحال. يا ترى هيجيبوا لنا مين بدالها؟ انا اعرفك حالا. اما اروح اجيب لكم معلومات عن المدير الجديد. شارلوك هولمز خدمتك. اتفضل اقعد يا اخويا، كفايه الماظه بقى. صباح الخير. ايه يا جماعه الحكايه؟ شوف يا اخويا الجدع يقتل القتيل ويمشي في جنازته. قتيل ايه وجنازه ايه؟ جنازه الهمه والنشاط يا سي حسين، جنازه الانسانيه والذوق يا سي حسين. يا نص سحس. انا مش فاهم حاجه ابدا. ولا عمرك هتفهم. أنا جاية علشان أقول لكم أشوف وشكم بخير. أنا مش عارفة أشكركم إزاي على الوقت السعيد اللي قضيته معاكم. والله يا فندم احنا ما احنا عارفين نتلم على روحنا من ساعة ما جالنا الخبر المشؤوم ده. متشكرة قوي وربنا يوفقنا جميعا. الإنسان والعمل والتطور في المجتمع المصري. أنا مضيت لك على الإجازة بتاعتك. لو جبت بنت هسميها عصمت، ولو جبت ولد برضه هسميه عصمت. انا غلطت في حقك كتير قوي. سامحيني. انت انسانه قلبك كبير قوي. اي والله قلبك كبير قوي. روح يا شيخه الله يسترك. تسريحتك حلوة قوي يا عيدة. أشوف وشك بخير يا أستاذ حسين. ملوش لزوم يا حنفي. مش ابن حنبل قال تنقض الوضوء؟ ابو حنيفه قال ما تنقضش. ادخل. رؤساء الأقسام يا فندم عشان يتعرفوا بالسابق. خليهم يتفضلوا. اتفضل. صباح الخير يا فندم. صباح الخير. أستاذ شفيق سعد الدين وكيل المصلحة. تعيينك مدير المصلحة كانت مفاجأة سعيدة لينا كلنا ولي أنا بصفة خاصة. واضح يا أستاذ شفيق
الاستاذ توفيق المليجي رئيس قسم شؤون العاملين. انا مجهز تقرير لحضرتك، تقرير مهم جدا يا وكيلة قسم الهندسة السيدة إيمان عبد الوهاب. أنا سعيدة جدا إن المديرة بتاعتنا ست. متشكرة. الأستاذ صلاح الدين أبو الفتوح رئيس قسم المشروعات. يا عظيم الشرف. حسين عمر منقول هنا النهارده بناء على طلب. اتفضل يا سيد الوكيل. لا مؤاخذة يا حكومة. جوز المدير العام. مراتي مدير عام.